يا جماعة، لا لا يا جماعة، أنا مش قادر أصدق ولا أستوعب اللي أنا قاعد بسمعه دوت. يعني بجد بجد إدارة توتنهام أخيرا بدأتوا تتحركوا أخيرا في الصفقات. يعني أنا أصحى في يوم ألاقي صفقة ماتيوس فرنانديز خلصت، وأصحى في اليوم التاني ألاقي صفقة تونالي خلصت. يعني إيه الجمال ده؟ أخيرا بقى يا عم، فكيتوا أم النحس وفكيتوا أم الشنطة اللي أنتوا معبينها فلوس ديت أخيرا. طبعا ممكن حد يستغرب دلوقتي يقول لي أنت بتتكلم عن إيه؟ بص يا صاحبي، اللي أنا بتكلم عليه إن توتنهام خلص في أحسن صفقتين خط نص فيك يا بريمير ليج. خلص في صفقة ماتيوس فرنانديز خط نص وستهام، وخلص في ساندرو تونالي المايسترو ايطالي خط نص نيوكاسل. والله العظيم انا يا جماعه بجد مش قادر استوعب كميه الجمال اللي انا هشوفها الموسم الجاي. يعني بجد شكرا يا ديزيربي يا اسطوره، يا فحل يا قدوه. والله بجد شكرا ليك يا ديزيربي، عشان انت بجد اللي قدرت ان انت تحرك النادي ده، وقدرت تغير عقليه النادي ده، وقدرت تغير حاجات كتيره في النادي ده. انا بجد متحمس لعقليه المدرب الايطالي الاسطوره ديزيربي الموسم الجاي. وانا بصراحه كده خلاص، انا لو عليا انا كده مش محتاج اي حاجه تاني منك يا ديزيربي ومنك يا اداره. بس أنا كل اللي انا محتاجه ان انتوا تروحوا تجيبوا لي واحد يلعب جناح شمال اللي هو رافائيل لياو، وتروحوا تجيبوا لي الواد اللي هو بتاع بورنموث، لان بصراحه معلش عيني عليه وانا بقيت طمعان فيه، اللي هو كروبي جونيور. بصراحه الواد ده يا جماعه يعني لعيب بصراحه انا شايفه اندر ريتد، واد كويس جدا ومهاجم جامد جدا. وبصراحه يعني اللي قدر يقنع ماتيوس فرنانديز وقدر يقنع تونالي وفان هيكي وروبرتسون وكل اللعيبه دول، يعني مش هيقدر يعني يقنع كروبي جونيور، ولا هيقدر يروح يقنع رافائيل لياو. لا يا جماعه، احنا داخلين ان شاء الله في سكه افضل بكتير ان شاء الله الموسم الجاي، وانا متفائل بتوتنهام الموسم الجاي ان شاء الله ان شاء الله. وبالمناسبه يا جماعه، خلينا كده نتكلم على الصفقتين، واولهم طبعا صفقه ماتيوس فرنانديز. بصوا يا رجاله، اول واحد معانا هو ماتيوس فرنانديز. اللاعب ده يا جماعه ما فيش كلام بصراحه يوصفه. الولد ده لما كان مع وست هام كان هو القطعه اللي كانت بتحرك الفريق. ديزيربي عارف هو بيعمل ايه كويس. المدرب ده بيعشق اللاعب اللي بيفك الضغط بلمسه، وفرنانديز ده حريف، ومكانه في توتنهام هيكون نقله نوعيه كبيره جدا. يعني باختصار الولد ده هو اللي هيخلي نص ملعبنا يرقص قدام اي حد. وطبعا يا جماعه لو فضلت اتكلم من هنا لحد بكره كلامي طبعا مش هيكفي للاعب ده. دي الصفقه يا جماعه اللي كنت بجد بحلم بيها وكنت بستناها بنسبه كبيره جدا، كان نفسي فعلا ان هي كانت تيجي توتنهام باي طريقه. واخيرا يا جماعه كانت صفقه تونالي. دي الصفقه يا جماعه اللي انا كنت مستنيها، اضافه تقيله جدا لخط النص. رؤيه ديزيربي تونالي ما جاش بالصدفه، لا ده هو قطعه اساسيه في مشروع ديزيربي. ديزيربي معروف بتركيزه على لاعب خط النص اللي عندهم ذكاء تكتيكي وقدره على بناء اللعب من ورا، وتونالي هو بالظبط اللي بيجسد النموذج دوت تماما. يا جماعه تونالي دوت يا جماعه بياخد الكره بينقلها من الدفاع للهجوم في ثانيه. انتوا متخيلين يعني ايه؟ بصراحه يا جماعه صفقه تقيله جدا، صفقه بصراحه من العيار التقيل جدا، اضافه قويه جدا لخط نص توتنهام. اتمنى ان شاء الله ان القادم يكون افضل باذن الله للفرقه. وانا باذن الله انا متفائل في توتنهام، ومتفائل طبعا في عقليه ديزيربي، ومتحمس جدا لاسلوب لعب ديزيربي. هيغير حاجات كتيره في النادي وانا واثق ان شاء الله. ما تنسوش اللايك المتين والاشتراك في القناه عشان يوصل لكم كل جديد، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.